حلال الشعرية الباكستانية بالكراميل، وصفة زاكية سهلة سريعة، يلا نعملها مع بعض. بنحتاج كيس شعرية باكستانية، بنكسرها، وعلى المقلة معلقة زبدة، وبنحمس الشعرية حتى تشقر، وهذا اللون المطلوب. بنوزع قسم من الشعرية بصحن التقديم، والقسم الثاني بنتركه على جنب. لعمل الكراميل بنحتاج 3 كاسات حليب، 3 معالق سكر، 3 معالق نشا، باكيت كريم كراميل، بيضة، وفانيليا. بنخلط المكونات على البارد وبننقل الطنجرة على النار. بنستمر بالتحريك حتى يتقل الخليط. بنضيف علبة قشطة وبنحرك، وهيك الكريم صار جاهز. بنصب الكريم فوق الشعرية وبنوزع القسم الثاني من الشعرية على وجه الكريم وعلى البراد، وكل ما بردت بتكون أطيب. وهيك خلصت وصفتنا. قطعوها بالحجم اللي بتفضلوه والتوفي حسب الرغبة. وصفة سهلة زاكية، وصحتين وألف عافية.